السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم، عاملين ايه؟ رمضان كريم عليكم جميعا. على فكرة بقى، احنا زهقنا من الفول والبيض، وقلنا نعمل شوية قرص طريقة كده، واكيد يعني كلكم زهقتوا. قلنا نعمل شوية قرص طريقة كده باللبن للرايب والسمنة البلدي لسحور رمضان ان شاء الله، وحلينا ازمة السحور. هاتي يا ستي اي شوية لبن عندك، لبن رايب، لبن قاطع، لبن فاصل، لبن حليب، اي كوبايتين لبن عندك، نعمل بيهم شوية قرص عسل. اول حاجه بختبر الخميره. معايا باكيت خميره من 10 ل 12 جرام. في باكيتات بتبقى 10، في باكيتات بتبقى 12. ينفع ده وينفع ده. عليهم معلقه سكر، معلقه سكر كبيره، معلقه سكر كبيره، ونص كوبايه ميه دافيه. هقلبهم كويس واركنهم على جنب، بحيث ان الخميره تنشط او تتفاعل الاول قبل ما استخدمها. ويبقى قبل ما تستخدم اي خميره بصي على تاريخ الصلاحيه الاول. خلي بالك من النقطه دي. محضره كيلو دقيق متعدد الاغراض ومنخول، هنزل عليه بربع معلقة صغيرة ملح، ونص باكت بيكنج باودر. تمام. يبقى كيلو دقيق، انا محضرة كيلو دقيق ونخلاه، هنزل عليه بالملح ومعلقة صغيرة بيكنج باودر، معلقة كبيرة سكر عشان حاطة سكر مع الخميرة، ذرة فانيليا، ماشي، او رشة فانيليا. عندك بقى ايه؟ اي شوية قشطة حطيهم، لو ما عندكيش مش مشكلة. انا حطيت ربع كوباية قشطة. كنت قايله لكم ان انا مروبة لبن في البيت. كده هو جاهز وبقى تحفة معايا. كنت انا قايله لكم في فيديو بتاع قريب اول امبارح تقريبا ان انا مروبه لبن علشان اعمل منه قرص. شوفوا جاهز وجميل. وانا ما عملتش فيه اي حاجه، حطيته في الطاجن وسبته متغطي في الفرن. تاني يوم لقيته كده راب لوحده من غير اي حاجه، ما ولا تعب ولا مجهود ولا اي حاجه. هاخد منه كوبايه، لان هبتدي احط المكونات بالتدريج. طبعا بما ان الكوبايه دي كبيره، فانا هبتدي اعجن بكوبايه الاول. بعد كده حسيت ان العجينه ناشفه، فضفت كمان نص كوبايه، يعني انا اخدت كوبايه ونص لبن رايب. تمام. لو عندك لبن قاطع او فاصل هينفع برضو. خليت الخميره تفاعلت اهي وعليت وعملت فوم كده حلو. هحط الخميره. طبعا حسيت ان كوبايه اللبن الرايب ما قضتش، فاستخدمت كمان نص كوبايه. طبعا دي الكوبايه دي كبيره. لو هتعايرب مج الشاي اللي هي الكوبايه اللي هي صغيره، تحتاجي كوبايتين لبن رايب. بعد ما عجنت، عايزه بقى الم العجينه وعايزه انعمها معايا، هنزل عليها بايه بقى؟ 3/4 كوبايه سمنه بلدي او زبده بلدي، تسيليها على النار. وتبتدي بقى تعجني عجينتك يا ست الكل، هتلاقيها لمت معاكي كده وبقت زي الملبن. العجينه اللهم بارك، ريحتها كانت تحفه اصلا وانا بعجنها، من المكونات والخامات الجميله اللي فيها. سيبيها بقى تخمر كده او ترتاح شويه. انا سبتها نص ساعه بس، مفيش مشكله، لان وانا بشتغل بيها تفضل تخمر برضو. غطيتها وسبتها في مكان دافي نص ساعة، مش اكتر من كده. هبتدي بقى اشكلها كور كده صغيرة او قطع صغيرة قد بعضيها. الحجم ده يعتبر كويس. عايزة تكبري شوية كبري شوية. تمام. بس كده يا ستي، مفيش اسهل ولا ما خدتش وقت خالص. عملتها من بعد الفطار مباشرة. على ما خلصت وخمرت وخبزت كان ميعاد السحور جه، سحرنا بيها مع جبنة وشوية كوباية شاي بلبن، حاجة كده روعة. عايزة اقول لكم وانا بسويها كانت ريحتها قلب البيت من حلاوتها. وانتي بقى بتفرديها، ما تفرديهاش رقيقه قوي، حاولي تخليها سميكه شويه. تمام. انتي بنتي بتفرديها، انا فردها رقيق قوي كانت مقرمشه. لو عايزاها طريه، خليها ما تفرديهاش قوي كده للاخر زي ما انا فردتها، اعمليها تخينه شويه او سميكه شويه، هتبقى قطره معاكي. انما لو عايزاها مقرمشه كده، هتخليها رقيقه زي ما انا وريتها في اول الفيديو، كانت مقرمشه. الناس اللي بتحب الحاجه مقرمشه تفردها رقيقه جدا بالشكل ده. بس مش رقيقة تتقطع، يعني افرديهم كلهم بنفس الطريقة، واهم حاجة تغطيهم. رصي بقى في الصاجات او في الصواني بتاعتك، واهم حاجة تغطيهم. عايزة اقولك الكيلو اللهم بارك عمل لي 3 صواني. كيلو دي ما شاء الله اللهم بارك عمل لي 3 صواني. عمل لي الصاج وصينيتين. الصاج وصينيتين. اهم حاجة اول ما تفرديها لازم تغطيها بفوط مطبخ نظيفة او اكياس تلاجة برضو تكون ما استخدمتش قبل كده، عشان وشها ما يعملش قرش ولا يشقق. بعد الخطوة دي لازم تريحيها برضو مدة مثلا 30 دقيقة. تيجي بقى لخطوة الخبز يا ست الكل. لو عندك فرن بوتاجاز، احلى حاجة لتسوية القرص دي هي فرن البوتاجاز بصراحة. فرن الغاز بصراحة هو مش حلو يعني، بس انا كنت عايزة انجز، هو كبير
وبياخد الصاجات، بس هو يعني تسويته مش افضل حاجة. يفضل تعملي في فرن البوتاجاز. لو عندك الفرن ده هتسخنيه 10 دقايق، والنار تكون متوسطة. النار تكون هنا متوسطة، الفرن شغال من تحت ومن فوق. طب لو تعملي في فرن بوتاجاز والله افضل بكتير، بيديكي لون موحد احسن من الفرن ده كمان. عندك فرن بوتاجاز هتسخنيه مدة ربع ساعة مثلا، شغال من فوق ومن تحت، من فوق هادي ومن تحت متوسط، وتدخل فرن ساخن الرف الاوسط وتبشريها عشان هي بتاخد لون بسرعة جدا، ما بتاخدش وقت في السوى اطلاقا. يعني الصاج بيقعد تقريبا من 5 ل7 دقايق وبيكون جاهز. شوفوا بقى الحلاوة والجمال بقى، ولا ريحتها؟ كانت ريحتها قلب البيت بصراحة، عجبت الولاد جدا. مع كوباية شاي بلبن بقى، او شاي وقطعة جبنة، اي نوع جبنة عندك بتبقى جميلة. عايزة اقولك مفيش احسن من حاجة البيت بصراحة، يعني مفيش افضل ولا احسن من حاجة البيت. وتغيير عن الفول والبيض والسحور اللي زينا منه طول رمضان. متنسيش تعملي لايك وتشتركي في القناة.